ايه شلونك يوسف؟ خير الحمد لله. 300 نتف حصان ممكن تعطوني اياه. يلا يلا. هلا زياد. اي هلا عمر، شلونكم؟ خير الحمد لله. اسمع زياد. هلا. تبي نقط نشتري حصان تقط معنا؟ خلاص قدام، بس ترى اعرف لك واحد يبيع حصانات بسعر رخيص، تبون تشترون من عنده؟ Okay okay نشوف. خلاص تعال الحقون. تعالوا عيال شوي بوريكم وين المحل. وانتبه واحد يطيح. هناك هذاك هو، تشوفونه؟ عادي تروحون له، ترى بعيد شوي مشوار عشان نروح. خلاص يلا تعالوا الحقوا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا عيال واحد يسأل عن الأسعار عشان تأكدون. تمام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم الأسعار الأحسن هذه؟ والله شوف، ذولي الاثنين ب2000، كيف؟ وذولي الاثنين ب1000. وترى معلومة، ذا المحل أرخص محل في البلدة وأحسن، فممكن ما تلاقي غيره. Okay احنا بنشوف احسن. طيب يا عيال وش تشوفون أفضل حصان؟ انا اقول هذا احسن. خلاص قدام. لو سمحت نبي هذا إذا ما عليك أمر. Okay. طلع لنا. طيب كيف نقصته؟ هل قوية ولا؟ ايش؟ نقصته قوية ولا؟ كويسة؟ ده أفضل حصان ترى، لو أنت اختيارك كويس، هذا أفضل حصان ممكن تبيه. خلاص شكرا. وخذ ذا الحبل عشان. خلاص يا عيال، من اللي جايب فلوس؟ أنا. يا عيال. Okay يلا القطة. خلاص تاخذ. أنا أروح الثاني. عطني يوسف، عطني. خلاص هو تقول لي ب1000 صح؟ كويس. خلاص شكرا، يلا مع السلامة. يا والله سعره كويس وخرافي صح؟ أجل خلاص تعال تعال. نجربه كلنا بالبيت، تعالوا بس خلنا نوصل البيت. يلا يا عيال لازم نبني مكان للحصان ذا ونربطه به. Okay انا جبت سلسلته منه واعطاني. خلاص خير خلصناه. بس عمر في شيء ناقص، تدري وش شيء؟ القمح ما جبناه. اسمع اسمع، ايش رايك تروح تجيبه؟ Okay بروح من عندي. خلاص ابى انتظرك. خلاص يلا. Okay. والله فاضي. راعي المحل وينك؟ سمحت. راح اقول لزياد اني ماني كويس. يا ليل طول عمر، وينه؟ زياد ما لقيته. أما ما لقيته. هو بالعادة ترى دوامه كذا 24 ساعة. دخلت غرفته ما لقيته. متأكد؟ ها. لقيته باب يعني أكيد راح يكون موجود. طيب خلاص أجل اليوم كذا نناظر وضعنا كل شيء وبكرة نروح له، أوكي؟ بكرة مو بكرة، أقول لك اليوم الليل، أخاف يموت علينا حصان. خلاص؟ Okay تمام. خلاص تعال تعال نحكي عمر شوي. أخيرا جا الليل. اسمع يا عمر، ما لاحظت إنه يوسف طول نايم؟ ايش رايك نروح نقومه؟ يوسف يوسف قم قم، تراك طولت نايم، يمكن قعدت فوق ال 18 ساعة. ايه تعال. طيب تعال، ترى يوسف احنا نسينا نجيب قمح، فرحنا له امس الصبح ما لقيناه موجود، فالان بنروح له. خلاص؟ خلاص يلا. اما علاء هو اكيد انه بيصير، اذا هو مو موجود بالصبح اكيد بيصير موجود الان. خلاص تعال الحكم. يا عمر والله واضح عمر وين يوسف؟ هلا. كان ورانا تو. تستهبل؟ إلى شكله احلام والله. لا شكله أعوذ بالله ينام 24 ساعة. أقول خلاص خلينا نروح نجيب ونرجع لنا الوضع. عمر غريبة له يوم كامل ما جاء، توقع مسافر؟ والله يمكن. بس لو سافر عشان خلى أحد يجي بداله، مستحيل كذا. إي صح. والله ما أدري نكبة ترى. اسمع، أخبر إنه يحضر قمح هنا، ف خلنا ناخذ ونحط له فلوس. خلاص؟ يلا خلاص خذه وحط له فلوس. خلاص يلا خذ. تعال تعال، هنا ترى دايما يحط فلوس، حط له. واللي غريب عمر، ما تلاحظ انه ما يغبي فلوس ولا شيء، حاطن قدام الناس. والله بخاف انها تنسرق يعني. ولا والله بديت اشك بالوضع. تعال تعال بسرعة. هذا هو يوسف يستهبل علينا. يوسف تهبل. بسم الله. هي وين ذا؟ وين راح؟ ايه عمر، ما قلت كني شاك بالوضع. بسم الله. الحصان ذا والله ابو بلاء، والله ابو بلاء. يا ليل شو نسوي ابو طيب؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عمر عمر، هلا هلا. وش جابنا هنا حنا؟ ما ادري. انا اذكر يوم يوسف يختفي قدامنا عند الخيل، وهذا اللي اذكره بس. بسم الله. طحنا بس. يا الله بسم الله. وش ذاك؟ مين ذا؟ يا الله. طيب نبي نطلع، ما تلاحظ المكان مفتوح؟ يا ليل في نار هنا، شلون نطلع؟ يا الله يا الله، والله ما ادري يا ناس، في احد هنا؟ يا الله. الحفرة ذيك اللي فوق؟ اي والله. طيب شلون نرقى له هنا؟ ما عندنا شيء نرقى به. يا الله مرة بعيدة والله. okay اسمع يا عمر، لقيت فكرة ما في غيره، ان نقعد نناقز نخاطر، وش رايك؟ okay. والله هي مخاطرة بس يلا الحقن. يا الله نبغى تطيح. والله يخوف قسم بيت الله، تخيل طيح من النار. انت ما عليك، انا قاعد امشي على الطرف. يا الله واضح الناس مطولين مرة. انتبه لا تطيح، انتبه. ما في رقية هنا؟ لا لا هناك في. تعال. والله صعب. ذي متاهة. شكله والله ذي متاهة. لا بغيت اطيح. يا الله. يا نتخلص. صعب ذي شكله. عمر شكل نشبنا. يا لا. يا الله. تعال الحقنا الحقنا ندور. تعال. هناك هناك شوف شوف. في؟ في باب هناك. في شوف شوف يا عمر عمر. ارق فوق ذي. ارق. تعال انجز. انتبه تطيح، انتبه، ترى ذا المكان مرة صعب. يا الله. طيب تعال اسمع، انقز هنا بس انت بتطيح. بتطيح. والله بتطيح. هنا في بوا. تعال تعال ارق ارق ارق. يلا تعال ارق. انزل انزل، ما في شيء. ها ها ها، وش هي؟ شوف هناك ما في شيء، بس متأكد؟ بس كذا طلع، بس عشان تناظر. ايه. أجل خلاص تعال مع الدرج. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال اركب بسرعة بسرعة. الحمد لله. في متاهة بعد. شيخ انا اخاف من المتاهة. يا الله، وش جابنا هنا؟ بفهم. يعني يا الله، اسمع اسمع، تروح مكان وانا اروح مكان. okay. خلاص راح ارجع، وفي طريق ثاني هناك خبره، روح له. هناك في طريق. Okay، تعال. خلاص خلاص، روح يلا. واذا لقيت خروج، تعال ارجع نفس المكان ونادي. خلاص يلا. Okay. يا ساتر، ذي الحفرة اللي تو احنا به. عمر، وين عمر؟ غريبة. يا الله، وش هي المتاهة؟ جاء الليل وانا ما طلعت منه. يا رب ما في شي بعد المتاهة. يا ليل، حفظت امه يا شيخ. يقول تلقى ما وين الخروج؟ ابى افهم. ما ياخذ اي شيء. وش صار لي عشان اجي هنا؟ بفهم. يمين مسكر، خلنا نروح يسار. اخيرا لقيت خروج. عمر، عمر موجود؟ ترى لقيت خروج يا عمر. يا الله، خلنا نطلع بس. بسم الله الرحمن الرحيم. زياد قم. بسم الله بسم الله يا عيال، والله اني حلمت حلم يخوف. تخيلوا استجرنا خيل مسكون، وبعد انا وياك يا عمر صرنا بسجن، ويوم طلعنا منه صرنا متاهة. والله هذا حلمي والله. طيب حنا وين الحين؟ خذ مويه، امسك. خذ مويه. طيب حنا وين؟ انا بالسفينة، احنا بالسفينة اوروبا. نسيت؟ طيب نبي خلنا نطلع خلاص. كل الركاب طلعوا. خلاص خلنا نطلع بسرعة بسرعة. طب ليه ما تقدر توقف على الجزيرة؟ ما تقدر، السفينة مرة كبيرة. طيب خلاص اطلع بسرعة بسرعة. يا الله، كل واحد ياخذ قارب يا عيال. يلا كل واحد ياخذ قارب. خذ خذ خذ، انت اركب على ذا وانت اركبوا. يلا. وبس هنا وصلت المقطع، لا تنسون لايك واشتراك، واعتذر اعتذر اعتذر اني سحبت على الافلام، انه خلاص يا اخي ما ادري طفشت شوي، فان شاء الله برجع لكم رجعة قوية. وبس، بالله ابيكم توصلون للفيلم كم لايك يا عيال؟ 2000 نقدر؟ 2000؟ أيوة. 3000؟ اللي تقدرون 2000 3000. اذا وصلتوا راح يجيكم افلام اقوى وخرافية وكل شيء. اذا وصلتوا المقطع ده 3000 لايك راح يجيكم افلام مرة خرافية باذن الله. وبس نوصلت المقطع، لا تنسون لايك واشتراك، ويلا مع السلامة.